العامل ده عشان يوقف السفينة بسرعة بيرمي الحبل على كتفه حوالين بيلفوا الجبل. حوالين البولد. مع إنه راجل قوي، الطريقة دي غلط وخطيرة جدا. لو الحبل اتشد فجأة، القوة اللي هتتولد ممكن توصل لأكتر من 100 طن، وساعتها الحبل هيبدأ يتسحب بعنف. ولو اتقطع، الطاقة اللي هتخرج منه شبه طلقة رصاص حقيقية. عشان كده لحماية العمال، البحارة بيستخدموا في الأول حبل رفيع اسمه حبل الرسو، بيرموه ناحية البر عشان يسحبوا بيه الحبل الرئيسي بتاع الرمل. أول ما الحبل يوصل ويتربط كويس، يشدوه باستخدام ماكينة مخصوصة عشان يتحكموا في القوة. في السفن الصغيرة الحبال بتكون أرفع ومن السهل توصل للرصيف، فبيشتغلوا يدوي. بس حتى في المراكب الصغيرة، قوة شد الحبل ممكن توصل لأكتر من 30 طن، والوقوف جنبه وقتها خطر جدا. وفي نوع من السفن بيكونوا بيربطوا الحبال حوالين سفينة تانية وهي بتتحرك، ودي كمان خطورتها كبيرة جدا. هل عمرك شفت السفينة وهي بتتربط عشان تقف؟ قول لي في الكومنتات. وأخيرا لو عجبك الفيديو اضغط لايك وشير، وتابعني وانتظر مزيد، وشكرا.